حيت انت مازال ما عرفتيش في عقلي شحال الفلوس درت، داكشي علاش ضحكتي. السلام، معكم جوج على اسامة رمزي. يلا مشينا. جوج ديال العبارات اللي كتستعملهم بزاف. كنقول صافي مشات والله ما يسير. جوج ديال الصداعات اللي ما عندكش معاها. وصداع الراس وصداع اخر تا هو ما كاينلاش نقولوه. الرباط في جوج كلمات. النقا وال calme. حسن الفد وربعته في جوج كلمات. المدرسة والضحك. جوج ديال الحوايج اللي تبغي ديرهم من غير الفن. نكون businessman modèle من حقي، شنو اللي كيمنع؟ cadeau ديالي ماشي ديالك، حيت بنتي هي ضحكتي ما عرفتش علاش دخلتي في الاحلام ديالي. الا كنت businessman انا نقدر ندير اللي بغيت. businessman عندي الحق ندير اللي بغيت، نقدر نمشي نشري فرقه ونلعب فيها. كبور والحبيب في جوج كلمات. اول عمل في التلفازه والبداية. غلطه في جوج كلمات. شخصية بعيدة عليا ونقدر نقول عاوتاني خضر. فيلم زعزوع في جوج كلمات. جن مريقل اول فيلم سينمائي ليا. كي جاك راسك وانت جن؟ انا ما عرفتش، الناس كيقولوا لي راه عطيتي في الجن وجيتينا جن واعر وما عرفتش شنو هي ال référence ديالهم. هذا جن متمرد، انا اللي لاعب الجن اللي لاعب متمرد على الجنون. شنو هما جوج ديال les anecdotes اللي وقعوا لك في هذا ال tournage؟ اول anecdote هي جاو ممثلين عند باسو قالوا لي راه l'hôtel فين جالسين بحال سمعنا شي اصوات، ويقول لهم عادي غير جنون، تعامل معاه عادي بحال ما وقع والو. قالها عادي والله القسم ما كنكذب، قالها بحال قال لهم جنون زعما بحال شي حدث ما نقدروش نوقفوا عنده. anecdote ثاني هي ماشي anecdote mais ما غنساش الاستقبال ديال الناس الزاكوره لينا، هي شي حاجة اللي ما عمرها ننساها في حياتي، وكتجربه انسانيه ككل ما عمري ننساها في حياتي. احسن جوج معيورات. احسن جوج معيورات ما يدوزوش هنايا اللي كيبردوا القلب، ولكن دابا بغيتي اللي كيدوزو هنا غادي تكون ديال الله يسمح ليك والله يعطيك على قد نيتك، الاخرين تنطفيو ونقولهم لك. جوج ديال الناس اللي انسبيراوك باش تبدا. حسن الفد، علي الكرويتي. حسن الفد في جوج كلمات. الاستاذ التاريخ ديال الكوميديا. جوج ديال الصفات اللي ما كيعجبوكش في بنادم. النفاق والحقره، ما عنديش مع بنادم ينافقني وما عنديش مع اللي يحقر شي واحد اخر. حسيتي بيا بحال محقور ياك، وما بلا ما تنافقني. جوج قوى خارقة تبغي يكونوا عندك. نمشي فين ما بغيت فهمتي هكا داكشي ديال زعزوع، ونقدر نسكت بنادم دير لي بحال هكا يسكت. واش يضربني؟ انا بنت اليوم بحال معصب ياك، ما عرفتش انت كتستريسي. الشوفه فيك كتخليك باغي، راه درتها وما سكتيش donc مازال ما خداماش. جوج ديال les qualités ديال. معقول وولد الناس. جوج ديال ال défauts. عصبي، ماشي اجتماعي بزاف. ونخاف منك انت. والله يعمالك. جوج ديال الفوبيات ديالك. عندي فوبيا ديال اللي كياكلوا الفجل، عندي فوبيا شوف تياكل الفجل، ما عرفتش علاش بنادم كياكل الفجل والباربه، donc جوج فوبيات. جوج ديال les emojis اللي كتستعملهم بزاف. هذاك اللي ضاحك اللي خارجين ليه الدموع من هنا، وهذا. ايوا قول لينا بسلامه في جوج كلمات. تهلاو، bisous. هذه ثالثة من عندي، هذه بونوس.